الخير، صباح النور، صباح الفل والياسمين، ونهاركم زين ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وبصحة جيدة. صلوا على الحبيب على المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. البنات الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون ظريف خفيف عليكم. هنا قاعده نعت لكم في الشقاقه. شفيتوا معايا الشقاقه؟ احنا نقولوا كل واحد كيف يقول، كاين اللي يقول شحيحه، كاين اللي يقول شقاقه. دونك شفيتوا معايا البنات افون كي شريتها زرقاء الايامات اللي فاتوا، ومن بعد كي جيت نحط فيها دراهم فينالمون الفتحه وين تحطي دراهم اللي تي ترو بوتي، دونك ما تقدريش تدخلي حتى 5 دينار صغيره. دونك بدلتها. دونك البنات المبتغى وعلاه درت شحيحه، درتها لبنتي البنات. ماشي ليا باش ندير اقتصاد ولا ايكونومي، سي بور ما في. كاين يعني الاراء اختلفت. نص يقول لك ما لازمش نعلموا ولادنا الدراهم، سي با بيان تعلميهم دراهم تولي لهم اون هابيتود. والنص الاخر اللي ما هو ماشي المجتمع تاعنا، مجتمع غربي، يقول لك نو يلفو لازمك تعلمي ولادك يتعاملوا مع الدراهم ويتمسئلوا على الدراهم ويعرفوا قيمة الدراهم من الصغر. يعني بمعنى البنات، انا الفكرة هذه ماشي فكرتي، ما نكذبش عليكم، فكرة اختي منال. دونك ولقيتها باللي صحيحة 100%، وقررت نديرها حتى انا. دونك شاك سيمانه البنات نمد لبنتي مصروف، اي مصروف يعني 1000 فرنك ولا 10,000، كل واحد يمد على حسب مقدوره. ونفهم بنتي عندك زوز اختيارات، يا اما ال10,000 هذيك اللي نمدها لك شاك ديمانش تخبيها وتشري تلمي ياسر، اي تو اشيت كيك شوز دو غران كيك شوز دو بو، واما ال10,000 هذيك تروح تصرفيها تم بعد. عندك زوز اختيارات. وولدك من هنا تعلميه المسؤوليه وتعلميه واش معناتها دراهم، وش يقدر يدير بالدراهم كي يحطهم فوق بعضهم، وش يقدر يدير بالايكونومي كي يكونوا عنده. دونك البنات هذه هي الفكره، هذا هو المبتغى. كيما انا بنتي راهي تلم فيهم، راهي تحط فيهم فوق بعضهم. الحاجه اللي نعطيها لها تروح تحطها في التم، وان شاء الله كي تعمرها تكسرها بنيتي، وتروح تشري بها حويجه اللي حبتها هي، حاجه كبيره هكا حبتها هي وساخفه عليها. زعما ساخفه عليها عندها قداه وما شريتها لهاش. دونك هذا هو البنات. صدقوني من المنبر هذا نحب نقول لكم لازم نعلموا وليداتنا دراهم، ولازم خاطر شوفوا كيما تعلموهمش من درك، بعد كي يكبروا يتخلعوا فيهم ويوليو مخلوعين، وتولي تعطي لهم من هنا يروح يصرفهم من هنا. هذه يعني وجهة نظري البنات. وقولوا لي في لي كومونتير اسكو نتوما فوزيت بور ولا كونتر. هنا البنات بديت ندير كلكو ديكوراسيون تاع رمضان، يعني بالعقل كل يوم ندير حويجه حويجه باش ما نتعبش وما نقلقش. سورتو الايامات هذو مانيش مليحه والمورال ماشي مليح، دونك فو ميو نخدم بعقلي خير. هنا البنات كيما راكم تشوفوا جبت ان كادر اللي مطايش كيلكو باغ. المهم انا كان مطايش ما نكذبش عليكم، نتوما جيبوا كادر اللي فيه لا فوتو تاعكم ولا فيه نيمبورط كيل فوتو. سلفوه من عند لا فوتو، قول لها لا فوتو خويتي خليه لنا نهار ولا نهارين ولا شهر تاع رمضان نزينوا به ونرجعوه لك. دونك البنات ان بوتي كادر تو سامبل، والا ما عندكش في الدار ومش حابه تسلفي من عند لا فوتو تشريه ب 20 ولا 15 يعني ماشي حاجه كبيره. Tu imprimes la photo اللي لداخل، باسكو انا جو فير لو تيم دوري. تمبريمي لا فوتو اللي لداخل ب 1000 فرنك من برا من سيبر. ولا انا عندي لامبريمون تاع جست خاطر نحيت البيرو تاع الاورديناتور جست باش نجبد الاورديناتور ونعاود نانستالي، لازمني ندير له بيرو باش نمبريمي. دونك جيتي اوبليجي دامبريمي من برا. ودرت له كلكو بيرل دوري باش يكون افيك لو تيم. يعني قلت لكم انا لو تيم تاعي تاع العام هذا حنديرو دوري، يعني حندخل الدوري في لا ديكو تاعي. هذاك هو البنات. شفتوا سيتي تري سامبل اي تري بو. انا عجبني ما نكذبش عليكم، سورتو من بعد مع الضوء ومع الاخر لا لوميير سافا اتر تري بو. وهنا البنات اللي متبعيني من الاول، يعني هذا لو بوتي كادر اون بلاستيك شريته 20000، شريته 20000 من ايبر با، عنده ياسر. وكل مره نقول نروح ندير له لي فوتو نخرجهم له. قلت لنا لي زورديناتور ولي تليفون قبل كنا نخرجوا والدينا وذيك يخرجوا لنا لي فوتو، اون توجور دي سوفونير تاعنا. درك كي ولاو عندنا لي زورديناتور والاخر ولينا واش راح نقول لكم هلكونا ما قداه نحاول في روحي باش نمبريمي دي فوتو نحطهم في القلب هذا. جو لي زي با امبريمي. المهم هاو جا وقته باش نستعمل. ولكن قلت لكم شريته ب 20000 البنات، وفيه كلكو فوتو لداخل. لي فوتو اللي كانوا فيه كعباد مزينين برك بهم الاخر، ويكتبوا لك لي سنتيمتر تاع شاك فوتو حط لك فيها الديامتر تاعها قداه فيها في العرض قداه فيها في الطول، باش كي تمبريمي لا فوتو تمبريميها على حساب لو كادر باش يجيك 60 ما تجيكش اون فوتو خارجه اون فوتو طالعه اون فوتو هابطه. دونك كاسكو جي في رحت نحيتهم هذوك لي فوتو اللي كانوا لداخل، راني نسيتهم في لا فواتور البنات سينو كنت نعدهم لكم، وديتهم للسيد هذا تاع سيبر كافي. قلت له تو مامبريم كيلكو فوتو بالدوري ثاني باسكو كيما قلنا لو تيم تاعنا دوري. قلت له امبريمي لي كيلكو فوتو على حساب لو ديامتر هذا.
يعني امبريمالي كيما راكم تشوفوا شاك فوتو جاو قد في الاخر. سي بو، انا عجبتني خلاه، ما نكذبش عليكم البنات، عجبتني الفكره وفرحت بروحي خلاه كي لقيتها. جو سوي تري فيير دو موا كي لقيت ليدي هذه. جو ريغول برك. المهم قلت لكم البنات، جو لي زي كوبي كل، قصيتهم كل بالمقص، درت اشغال يدويه. اليوم وليداتي داهم عمهم الصباح، دونك ما خرجتش من الدار. اسمحوا لي البنات، ما خرجتش من الدار. الحق هكا تعبانه وفشلانه ومشني قادره، خلاهم مورالي مشو مليح. بصح والله العظيم غير نط على جالكم، وليت نط فرست هكا واش من فرزه خفيفه برك، يعني نحيت برك وين نشوف حمد، ما دخلتش في الداخل هكا في الاعماق، غير وين نشوف حمد فرست. القش هو اللي ما وليتش نخليه، ما نكذبش عليكم، يعني مهما يكون تعبانه فشلانه مليحه مشني مليحه، القش جو لاس با باسكو هو اللي يدير لو ديزوردر كامل. ومسحت الارض مسحه خفيفه وهاني قاعده متكيه من قبيله، وانا نقول ندير المونتاج، ما نديرش من بعد قلت والله غير ندير، والله ما قعدت في قلبي ولا في قلبهم. المهم قلت لكم البنات، قصيت هذوكا وركبتهم في لو كور هذاك، جا مليح يعني عجبني فريمون. وزدت درت اون اوتر ديكوراسيون وفرقت. هذا واش درت يعني في لا جورني. فوالا. قولوا لي البنات اسكو بديتوا تقضيو، وقولوا لي اسكو عندكم الازمه تاع الزيت هذه ولا ما عندكمش. خليو لي طرا في لي كومونتير. حنا في تيزي وزو على كل حال في بني دوله وين نسكن انا ابارامون ما كانش الزيت. دايوغ وصيت لمولا سوبيريت لي دي فوا نقضي من عنده، قلت له خلي لي او موا زوج، خاطر انا ماشي باسكو نشري زوز باش ندي ليا والناس ما يستعملوش. نو البنات رمضان نشري زوز بيد، ما نكذبش عليكم. On consomme بزاف لي فريت في رمضان، بوكو دو فريتور، لا مايونيز، الحوايج هادو، لا بيتزا. المهم الحوايج اللي ديو لا فريتور ياسر نكونسوميوهم بزاف. دونك تقدري تقولي باللي نستعملوا 10 لترات زيت. بنات ياسر يقولوا لي ديري لنا لا ليست لي لا ليست تاع القضيه نتاعك تاع رمضان قبل الوقت. ان شاء الله الايامات هذو البنات بالك في لا فيديو تاع غدوه ولا ندير لكم لا ليست انا واش نقضي واش ما نقضيش. يعني براتيكمون البنات يعني نقضيو الناس كل كيف يعني واحد زايد وواحد ناقص، كل واحد على حساب عائلته وكل واحد على حساب جيبه ثاني، خاطر الدنيا غلات. نقولوا لي ماشي غير غلات، فاتت الغلا ملهي خلاه والله العظيم. اشاك فوا نروح نشري حاجه البنات، سواء البولي سواء نيمبورت كوا، كل حاجه نجي نحط عليها يدي ونشوفها غاليه، يغيظني زوالي مسكين كومون كيل فا فير والله العظيم. لا طوماط جلي عشتي انا فرق قدا عندها هذه شيتها 6000 الكيلو. كي درت هذيك التحضيرات تاع رمضان تاع تحضيرات رمضان، 6000 الكيلو دركا يدير 13 14000 حتى ل 16000. الى متى والى اين؟ انا سكو جو فو كومبروندر، الى متى والى اين رايحين يعني؟ وين رايحين؟ الشعب هذا ما يغيظكمش؟ الشعب الزوالي ما يغيظكمش؟ لو سميك الى 20000 دينار والطماطم 16000 والدجاج ب 42000. صديق الناس ماشي لاح كاع اللحم يزدو ما يلحقوش على الدجاج. والله العظيم سي غافي صافي مال او كور، ما نكذبش عليكم، موا سا مفي مال او كور تو سا. يلا غالب واش راح نديرو، هذه هي بلادنا وهذه هي بلادنا. دونك شوفوا البنات، البنات هنا كيفاش جات. سي بو قولوا لي، سي جولي كوميم، سي جولي سي انتيليجون. دونك هنا كنت نشوف تراس كنا نزيد ندير كلكو ديكولت ولا لا، من بعد قلت لا ما لازمش نكسر ياسر من التخبريق سينو ما تجيش مليحه. هذه هي البنات. دونك هذه من بعد جو في تو كاشي باسكو كوم سا جو في با يعني ما نفزتش لا سوربريز بور مي زونفون. التزيين البنات تاع رمضان والاخر لازم يكون لا في تاع رمضان، يعني لا في تاع رمضان تعطيها تسيقه بيان كوم يلفو دارك، تسيقه في الارض وتمسحي لها كاش مسحه خفيفه هكا لحيطانك، وتعلقي لا ديكو وتشعلي الشمع وتشعلي لي غيرلاند وكلش، و تو في لو كالندري تاع ولادك. انا دائما نديرو لو كالندري كي يرقدوا مي زانفون، يعني كي يعودوا نايضين ما نديروش باش كي نوضوا الصباح تكون عندهم لا سوربريز. دونك دائما لا في تاع رمضان بور موا تقول عيد، يعني ما نرقدش حتى ما نرقدش يعني براتيكمون. فوالا. دونك انا درت جبت لو فاز هذا البنات مطايش قداه، هو محطوط هكا ما فهمتش واش ندير به. المهم رحت هكا زينته برك واش متزين، درت فيه زوز خيوط هكا بالخيوط دوغي هذوكا، ودرت من فوق كلكو بيرل، وكتبت لتحت غير بهذا واش اسمه الشمع هذا، رمضان كريم. ومن بعد البنات ندير له شمعه لداخل، راكم تشوفوها كاين ما تبانش مليح. ندير له شمعه البنات لداخل كي يعود طافي الضوء تمد واحد ليماج تهبل.
دونك نشوف راه ندير شويه رمل لتحت هكا اصفر، وندير فيه الشماع من الفوق نحطه خاطر جاي بالطول. جو في فوار واش ندير له. وانا نعت لكم برك البنات اللي شريتهم هذو كيفاش قصيتهم، هاو كيفاش قصيتهم بالصحن، وجدت برك غير الهلالات وسيتو. حاجه واحده اخرى البنات بزاف اللي على بالهم بلي كنت نحوس على ليكول لبنتي، دونك سي بون لقيت اون ايكول. درت لها لي انسكريبسيون. حبيت اني نفكر لي بارون اللي ولادهم ولا بناتهم يدخلوا البري سكولير ان شاء الله. نورمالمون يبداو من غدوه لي بري انسكريبسيون. ما تنساوش تنسكريو ولادكم. فوالا دونك انا لقيت ليكول، كنت نحوس على اون ايكول وهاني لقيت الحمد لله. جو ريميرسي بوكو اون امي موا اللي عاونتني ياسر ياسر ياسر. مانيش قادره ننطق اسمها باسكو دائما ننطقو غلط، ديلي كاتي ولا كاتي ديلي المهم. جو ريميرسي من هنا نقولها ميرسي بوكو بور سيت ايكول. يعني اون ايكول اللي عجبتني ياسر. البنات اللي معايا على بالهم باللي درت لهم درت لبنتي بلوتو باسكو ولدي يقعد في لا ميم ايكول. درت لبنتي une inscription dans une école privée. يديروا 50% programme français و 50% programme algérien. سنه اولى يقراو لونجلي، وعندهم عندهم سبور. فوالا. واش اللي عجبني في ليكول هذا بوكو بلوس البنات سكو يبداو ا 8:30 الصباح. اي موا سا مارونج فريمون خاطر نسكن شويه بعيد، وباش ندير لو تراجي هاكم على بالكم سي با ايفيدون باش نحط ولدي نعاود نديها هي تقرا، وهي اون بلوس سونتر فيل وهو خير شويه على سونتر فيل كيما وراهم دركا. دونك سا مارونج تري بيان كي يبداو ا 8:30. هذه حاجه من الحوايج اللي عجبتني ياسر ياسر. دونك النساء اللي ولادهم يقراو تحضيري وذيك ما تنساوش البنات. ديبيو افريل ان شاء الله يكونوا لي انسكريبسيون. انا انسكريتها عندها واحد 15 جور ولا 20 جور. تهنيت يعني باسكو ماشي كيف. فوالا دونك هنا البنات رحت نوجد. ما تقوليش مقاطعه البولي، قاطعته حتى انا والله لي 3 جور هذوك البنات، مع اني نقدر يعني جو بو مي بيرميتر نشريه، مي قاطعته من اجل العباد اللي ما عندهمش. والله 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 قطعته 3 جور من اجل 4 جور من اجل البنات اللي ما عندهمش، من العباد اللي ما عندهمش. مي الله غالب ما باليد حيله. ولادي ما يسون با ترو فيوند، ما يحبوش اللحم الاحمر ياسر. اي سورتو كو ولدي هو il m'a demandé قالك ماما حبيت لا بوري بالبولي. دونك شريت لو بولي. شريت لي كويس بركا جاوني 80,000 4 كويس. والله 80,000 4 كويس ما جيت اوبليجي. واش راح نديرو؟ درت اون ماريناد البنات كيما شفتوا. درت غير في الفلكه الملح زيت ثوم وشويه زبده ومارينيتهم جاي يهبل البنات افيك اون صوص. شوفوا انا كي تعود لا بوري ندير اون صوص كيما شفتوا. لا ماريناد ما ندير فيها والو غير ابار فلفل كحل ملح وثوم. وهنا البنات الطريقه هذه اول مره درتها ونعود نعتمدها دائما تاع الكبده ماريني. جات هايله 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 هايله. درت الثوم راس الحانوت فلفل كحل ملح وزيت سي تو. وحطيت هذيك الكبده قصيتها بالمقص دي بوتي مورسو وحطيتها في الزيت هذاك بريسك البنات. مارينيتهم الصباح ودرتهم في العشاء. سيتي ايبر بون. وجات لا ماريناد هذيك بانت فيهم تري بيان. انا عجبتني ياسر يعني الطريقه. جربوها وردوا لي في الخبر. دونك البنات هذا هو كان الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ودرت لا بيغي البنات ما صورتهاش بس قداه مره صورتها معكم. طيبت البطاطا في الماء والملح ومن بعد درت لها شويه زبده وشويه فرماج شويه لحظه ودرتها بالباتور. هذا هو العشاء تاعي تاع اليوم وهذا هو نهاري. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم حتى شويه شويه شويه. على بالي بلي راني مقصره معاكم بصح صدقوني البنات قاعده نصور لكم واش ندير لا جورني. هذا واش راني ندير ما لا اكثر ولا اقل. دونك فوالا اصبروا عليا برك يومين هذوما نهز شويه روحي ونرجع لكم بقوه. نحبكم ياسر ياسر ياسر. اي بروشين باي باي.